معي داخل المغرب فخورون بملكنا. أتعلمون منذ ليلة الأمس لحدود الساعة هذا الهاشتاغ وصل لأكثر من 500 مليون بسبب إعادته على مواقع التواصل الاجتماعي. صح، المملكة المغربية وشعبها 40 مليون، الهاشتاغ وصل ل 500 مليون. أتعلمون ما معنات هذا؟ هذا يعني مقدار محبة الشعوب الأخرى لجلالة الملك محمد السادس. ومن هنا نكتبها بالتعليقات: كلنا فخورون بملكنا جلالة الملك محمد السادس. ولا بد أن نرى آخر التفاصيل التي جرت حول التحقيقات داخل لوموند. وأيضا موضوع بالغ الأهمية لكل جزائري وجزائرية الذين يتساءلون عن مصير الجزائر: اسمعوا التطورات التي حدثت الآن، ولماذا تم تنكيس العلم الجزائري خصيصا بعد كذبة ظهور تبون بالتسجيلات المفبركة ليلة الأمس. يرجى الضغط على زر لايك من أجل أن ينتشر هذا الفيديو. بالآونة الأخيرة خوارزمية القناة تتعرض لبعض الإبلاغات، فساعدونا بالضغط على زر لايك، ولا تنسوا التعليقات الإيجابية هي التي تدفعنا على الاستمرارية. خصيصا الله، الوطن، الملك، وفخورون بملكنا جلالة الملك محمد السادس ومولاي الحسن خط أحمر. دعونا نبتدئ الآن على الفور. قصة الفيديو الذي تم نشره وأمريكا طردت انفصاليين. ما القصة؟ السلطات الأمريكية ترحل انفصاليين إلى مخيمات تندوف. قامت عناصر من إدارة الهجرة والجمارك الأمريكية باعتقال شخص ينتمي لميليشيات البوليسارو من أجل ترحيله خارج البلاد. وحسب المعطيات المتوفرة إن الشخص الموقوف من طرف السلطات الأمريكية حامل للجنسية المغربية، اسمه جين ميم، منحدر من مدينة بوجدور، وهو صديق مقرب من الانفصالية سلطانة خيا، عميلة وأجيرة لدى الجزائر والبوليسارو، والتي تدعو إلى أعمال تخريبية بالأقاليم الجنوبية. وجاء اعتقال المعني بالأمر بإطار سلسلة الاعتقالات والتوقيفات التي تقوم بها السلطات الأمريكية بحق المهاجرين غير الشرعيين، بالإضافة إلى بثه إلى ادعاءات تحرض على الكراهية. وأثناء اعتقال هذا الانفصالي صرخ بوجه رجال الأمن وهو يصفق بين يديه: أنا من الصحراء الغربية، بين قوسين، رغم أنه يحمل جواز سفر مغربي الذي عبر به إلى أمريكا للسياحة بوقت سابق بمحاولة منه لعدم ترحيله، إلا أن السلطات الأمريكية قررت اعتقاله وترحيله على الفور. ما معنى هذا القول الذي قلناه الآن؟ سلطانة خيا على ما يبدو ليست هي وحدها من تحرض على القيام بأعمال تخريبية داخل المملكة المغربية، بل أصبح لديها شبكة الآن، ها هو صديقها، طبعا تحت رعاية من؟ تحت رعاية النظام الجزائري. لكن السلطات الأمريكية وضعت النقاط على الحروف ورحلت الانفصاليين. خصيصا أجروا معهم تحقيقات لأن هذا الانفصال كان يدعو على القيام بأعمال كراهية وإرهابية. أتعلمون أن هذا الموضوع سوف يشكل حلقة مهمة جدا لتصنيف البوليسارو كونهم جماعات إرهابية داخل الكونغرس الأمريكي؟ لأن هذا الشخص الذي وقف وتحدى رجال الأمن الأمريكيين وأطلق عبارات كراهية وهجومية، هذا التقرير سوف يوضع داخل إدارة الكونغرس الأمريكي، وبالتالي انقلب السحر على الساحر. والبوليسارو عوضا أن تجمع هجوم انفصالي ضد المغرب انقلب عليها، واليوم بات هناك شكل رسمي لتصنيف هذه الجبهة على أنهم جماعات إرهابية. وبما أننا بدأنا الحديث عن أمريكا، أتعلمون أن أمريكا لم تكتفي بترحيل الانفصاليين التابعين للبوليسارو، بل أيضا تقصقص أجنحة النظام الجزائري. ما معنى أجنحة النظام الجزائري؟ حلفائه. ترامب يأمر بتطويق فنزويلا بالبوارج الحربية وحاملات الطائرات للقبض على مادورو حليف النظام الجزائري.
يواجه النظام الفنزويلي الذي يترأسه مادورو ضغوط متزايدة على الصعيدين العسكري والدبلوماسي بعد أن نشرت أمريكا قوات حربية كبيرة قبالة سواحل فنزويلا. ووفقا لعدد من الصحافة الأمريكية، نشر البنتاغون قبالة سواحل فنزويلا مجموعة من المشاة الحربية تتألف من 3 سفن حربية وبوارج و4500 جندي من أجل إلقاء القبض على رئيس فنزويلا. هذا الانتشار يهدف إلى تعزيز منع مكافحة المخدرات داخل المنطقة، خصيصا أن مادورو متهم بقضايا تهريب مخدرات كبيرة لا تعد ولا تحصى. الإعلام الجزائري يتجنب ذكر مادورو بشكل كامل وكأن مادورو ليس صديقا للجزائر، لطالما كنا نقول أن الجزائر ليس لديها أي صديق أو صاحب ولا يهمها إلا مصالحها الشخصية. شاهدوا الآن عندما وقع مادورو بشر أعماله الجزائر تحاول أن تتبرأ منه، لكن بعد ماذا؟ هناك صور تؤكد علاقة النظام الجزائري بمادورو وهناك اتفاقيات متعددة. وبما أننا قلنا يتم قصقصة أجنحة النظام الجزائري من فنزويلا لجنوب أفريقيا، أزمة جديدة اندلعت بين جنوب أفريقيا وأمريكا. رأينا بالآونة الأخيرة كيف أن رامافوزا ذهب إلى أمريكا وجالس ترامب، وترامب قطر الشمع على جنوب أفريقيا. اليوم جنوب أفريقيا تدعو أمريكا من أجل زيارة أخرى يقوم بها رامافوزا لهناك. إذن رامافوزا يريد محاباة الجانب الأمريكي لكي لا يتلقى عقوبات متتالية. هل ينجح رامافوزا؟ الجواب لا. لماذا؟ لأن عقل رامافوزا متجمد كعقل الكبرنات. الدليل رسالة رامافوزا لتجديد عقيدة العداء اتجاه الوحدة الترابية للمملكة المغربية. ألا تعلم جنوب أفريقيا أن أمريكا من أشد المعترفين بمغربية الصحراء؟ ألا تعلم أمريكا التي وضعت النقاط على الحروف بملف الصحراء المغربية؟ فكيف يأتي رامافوزا من أجل أن يتهجم على الوحدة الترابية للمملكة المغربية ويتهجم على الموقف الأمريكي؟ رامافوزا يخدم أجندة الجزائر، فليبقى يهرطق ليل ونهار وبلاده تغرق بالويلات. أساسا الشعب الجنوب أفريقي بدأ يخرج على الشوارع ليطالب بتغيير النظام. تغيير النظام الجنوب أفريقي؟ بما أننا ذكرنا تغيير النظام الجنوب أفريقي وهناك مطالب شعبية، دعونا ندخل للنظام الجزائري. الجيش الجزائري يختنق بمواجهة الشارع. قلنا بالآونة الأخيرة هناك حواجز أمنية وهناك أمور عديدة يتم نشرها داخل الشوارع الجزائرية. بذات الوقت النظام الجزائري يغرق بأكاذيب جمهورية تندوف. التقى أحمد عطاف مع قيادي من الجبهة الانفصالية. واقعة جديدة أثارت موجة سخرية واسعة. أعلنت وزارة الخارجية الجزائرية أن وزير أحمد عطاف استقبل بمقر الوزارة ما سمي بوزير جمهورية تندوف الوهمي، بخطوة لا تعد أن تكون مسرحية سياسية مكررة تعكس إصرار النظام الجزائري على إنفاق أموال شعبه على صناعة جمهورية وهمية ووزراء ورق وسفراء افتراضيين. بحسب البيان الجزائري فقد ناقش الطرفان بتطورات قضية الصحراء المغربية على الصعيد الدبلوماسي السياسي، خصيصا بعد تقرير الأمم المتحدة، لأن الأمم المتحدة حملت كل المسؤولية على البوليسارو لأنها تستهدف مدنيين وعلى الجزائر التي تعرقل نهاية هذا الملف. يكشف هذا اللقاء الذي جرى بين عطاف ونظيره من البوليسارو أن هناك ألاعيب جديدة تريد استخدامها الجزائر مع صنيعتها البوليسارو، خصيصا مع اقتراب جلسة مجلس الأمن. عندما نرى أن الجزائر الشمالية تلتقي مع الجزائر الجنوبية فاعلموا أن هناك مخطط خبيث يحدث، وأن الجزائر لا تريد أن تستيقظ وتسير نحو المسار الصحيح. لماذا أحمد عطاف التقى مع قيادي من الجبهة الانفصالية؟ أيضا تم الحديث بين الطرفين عن مجموعة من الانفصاليين الذين فروا إلى لبنان من أجل أن يأخذوا حماية حزب الله. بعد سقوط نظام بشار الأسد المخلوع هرب عدد من الانفصاليين تابعين للبوليسارو للبنان، واليوم يتم
متابعة أوضاعهم. فيا سبحان الله، أحمد عطاف عوضا أن يتابع عن قضايا الشعب الجزائري والأزمات التي يعيشها الشعب الجزائري، يذهب ليطمئن على الانفصاليين. وزير خارجية الجزائر أم وزير خارجية بوليسارو وهمي أحمد عطاف؟ المهم، مع هذه التحركات الانفصالية التي تفعلها الجزائر، تؤكد تورطها بالعمليات الإرهابية التي تقوم بها البوليسارو. والمغرب يبرز دوره الإقليمي بمكافحة الإرهاب، خصيصا بعد أن قامت المخابرات المغربية بتقديم وثائق للنيجر باعتقال زعيم بوكو حرام باكورا، هذا الزعيم الانفصالي الذي كان مطلوب منذ مدة. شاهدوا الفارق الذي يحدث داخل الساحل وداخل القارة الإفريقية. المغرب يلقي القبض على الإرهابيين والانفصاليين، والجزائر تحتضنهم داخل مخيمات تندوف. وليس هذا فقط، أتعلمون أن الجزائر أيضا تحرضهم من أجل الذهاب إلى الدول الأوروبية حراقة؟ تفكيك شبكة تهريب البشر، يأخذون 7000 يورو للمقعد الواحد على قوارب الموت التي مسارها من الجزائر لأوروبا. القناة الخامسة الإسبانية قالت إن هناك تزايد ملحوظ بالهجرة السرية نحو جزر البليار الإسبانية عبر المسار الخفي من الجزائر، وهناك شبكات تهريب باتت متعددة. إذن الجزائر تريد الانتقام من إسبانيا بعد اعترافها بمغربية الصحراء عن طريق ورقة الهجرة وعدم مراقبة الحدود. خصيصا نحن نعلم أن المغرب يأخذ غازه بشكل معاكس اليوم من إسبانيا بعد أن يشتريه طبعا من قطر ومن دول أخرى. إذن الجزائر أرادت الضغط على المملكة المغربية ولي زراعها بقطع أنبوب الغاز الذي كان يمر عبر الأراضي المغربية. المغرب يأخذ الغاز الآن بطريقة عكسية من إسبانيا. الجزائر تحاول إغراق إسبانيا بأزمات متعددة. هذا الموضوع شاهدناه بما سبق أيضا عندما أعلن المغرب عن تطورات تخص أنبوب الغاز المغربي النيجيري، كيف أن الجزائر حاولت عرقلة المشروع. إذن مع كل نجاح دبلوماسي وانتصار اقتصادي تقوم به المملكة المغربية، تحاول الجزائر ليس اللحاق بالمغرب ومنافسته على الإنجازات، لا، تحاول اللحاق بالمغرب لتخريب الإنجازات المغربية. لا يمكن لأحد أن يصدق هذا الحقد الذي يأتي من المرادية. وبما أن هذا الحقد ينقلب عليهم سلبا، الذي حدث بين الجزائر وفرنسا أزمة دبلوماسية جديدة بين الطرفين، وتم استدعاء رسمي للقائم بالأعمال الفرنسي بعد أن أعلنت فرنسا حرب التأشيرات على الجزائر. فرنسا أعلنت تقليص عدد طلبات الفيزا بسفارتها للجزائر. أتعلمون ما معنى ذلك؟ فرنسا تواصل خنق الكبرنات، قيود صارمة جديدة تجعل تنقل الجزائريين إلى أوروبا شبه مستحيل. وعندما شاهدت الجزائر ذلك، حاولت أن تعامل فرنسا بالمثل بما يخص التأشيرات، وعندما عجزت استدعت القائم بالأعمال الفرنسي. إذن أزمة كبيرة ولا تنتهي بين الجزائر وفرنسا، لأن فرنسا اليوم معترفة بمغربية الصحراء. المغرب يأخذ من فرنسا صفقات عسكرية متعددة. ليلة الأمس تم التوقيع على اتفاقيات حول مجال الجوي أي الطائرات. والجزائر ترى هذه المحابات الكبيرة التي تحدث بين المغرب وفرنسا وفق الاعتراف الفرنسي بمغربية الصحراء. لذلك الجزائر اليوم تريد أن تعادي فرنسا بأي شكل كان، حتى وصلوا للغة الفرنسية. نعلم أن الجزائر 99% يتحدثون بداخلها الفرنسية، حتى العربية لا يتحدثوها. ليلة الأمس أعلنت الجزائر التوقيع مع بريطانيا برنامج لتكوين الأساتذة وتعليم اللغة الإنجليزية. الآن حتى قررت الجزائر إدخال اللغة الإنجليزية إلى منهاجها. هذه الخطوة التي فعلها المغرب منذ سنوات وفعلتها عدد كبير من الدول الأفريقية. لطالما كنا نقول أن الجزائر تسير تحت الجناح الفرنسي، اليوم
لأن فرنسا معترفة بمغربية الصحراء وتدافع عن الاعتراف، أرادت الجزائر إدخال اللغة الإنجليزية لمنهاجها ضدا بالفرنسية. دول أوروبا باتت تعلم جيدا تحركات المرادية العدائية، سواء فرنسا، إسبانيا، حتى بريطانيا. وبما أننا ذكرنا دول أوروبا، دعونا ننتقل إلى المفوضية الأوروبية. ليلة الأمس قلنا أن المفوضية الأوروبية تسابق الزمن لتفادي أي أزمة تجارية مع المغرب، وهناك مفاوضات مع الجانب المغربي من أجل إعادة إحياء اتفاقيات الصيد البحري. الآن سوف نتحدث عن موضوع مختلف تماما. الاتحاد الأوروبي يريد إدخال المغرب إلى السوق الأوروبية الموحدة. هذه المبادرة التي تقع الرباط بصميمها تأتي ضمن خطة استراتيجية أوسع تهدف إلى تعميق الاندماج الإقليمي بظل عدم استقرار العلاقات التجارية مع قوى عالمية مثل أمريكا والصين. لذلك الاتحاد الأوروبي يريد إدماج المغرب ضمن السوق الأوروبية الموحدة، لأن أوروبا تعاني من ضغط الآن بسبب السلع الأمريكية كما قلنا والصين. أوروبا تريد إزالة الحواجز التجارية مع دول مختارة مثل المغرب وجعلها متوافقة مع قواعد السوق الموحدة للاتحاد الأوروبي. تهدف المبادرة الأوروبية إلى إقامة مجموعة من الاتفاقيات الثنائية الجديدة بين الاتحاد الأوروبي والمملكة المغربية، وتم إدراج المغرب بشكل صريح ضمن الدول المعنية بهذه الاتفاقيات. نحن نتحدث عن موضوع كبير للغاية وسوف يعود بالنفع على السوق المغربي والسوق الأوروبي معا، خصيصا إن وضع المغرب شرط أساسي قبل الدخول بهذه الاتفاقيات، ألا وهو الشرط الاعتراف الصريح بمغربية الصحراء. حان الوقت للاتحاد الأوروبي أن يعلنها صراحة اعتراف رسمي بالصحراء المغربية. وبما يخص النقطة الحساسة التي تحدثنا عنها ليلة الأمس حول تصريح ناصر بوريطة أن المغرب متمسك بالحوار مع إسبانيا لتحديد الرسوم البحرية، اسمعوا هذا الخبر الجميل الذي أتى الآن. قائد بالجيش الإسباني قال إن مدريد لا تتوفر على استراتيجية واضحة أمام الضغوط المغربية، ونحن ليس لدينا أي نية بأي تحركات ممكن أن تغضب المغاربة. قائد الجيش الإسباني اليوم يرفع القبعة أمام القوات المسلحة الملكية. إسبانيا تريد تهدئة الموضوع على ما يبدو بينها وبين المملكة المغربية، خصيصا أن هناك اتفاقيات متعددة بين الجانبين، ولا بد أن نسلط الضوء على أنه منذ أن اعترفت إسبانيا بمغربية الصحراء والعلاقات أصبحت مترابطة تحت سقف الندية. وبما أننا نرى أن المغرب علاقاته مع الدول تسير وفق منهج الندية والوضوح، دعونا ننتقل إلى الحملة الممنهجة التي يحاولون من خلالها استهداف رموز المملكة المغربية. قبل البدء بسرد التفاصيل ونتائج التحقيقات عن لوموند، لمن لم يكتبها بالتعليقات دعونا ندعو من جديد كتابة فخورون بملكنا. 40 مليون مغربي فخورون بجلالة الملك محمد السادس. اسمعوا بن كيران ماذا قال. بن كيران هاجم لوموند ودعا المغاربة إلى تجاهل الإشاعات حول الملكية. تفاعل بن كيران مع الجدل الدائر حول سلسلة المقالات التي تنشرها جريدة لوموند الفرنسية عن جلالة الملك، إضافة إلى ما يتم نشره من حساب جبروت الذي يدعي تسريب معطيات حول مسؤولين مغاربة. قال بن كيران: نحن كمغاربة يجب أن نعرف كيف نتعامل مع هذه المقالات والإشاعات التي تأتي من مثل هذه المصادر أو غيرها. أضاف أنني بصفتي مواطن ورئيس سابق للحكومة ومسؤول بحزب العدالة والتنمية أدرك أن هناك أشياء خطيرة يجب التنبيه لها، ولذلك على الشعب أن يفهم هذه الأشياء ويتصرف فيها التصرف الصحيح. واتهم بن كيران جريدة لوموند بمحاولة إدخال الشك بالعلاقة التي تربط الشعب بالملك، مؤكدا أن المغاربة يتشبثون بملوكهم دائما. ووضح أنه بالسابق أيضا كانت هناك محاولات للتآمر على ملوكنا، وأيضا محاولات انقلاب
غير أن يقظة الشعب أفشلتها كلها وحالت دون انهيار دولتنا، وذلك بفضل ثقة الشعب بملوكهم. ووصف بن كيران جريدة لوموند بأنها معادية للمغرب، وهذا دأبها منذ بدايتها إلى الآن، واليوم نراها تتكلم وكأننا بمراحل أخيرة من ملك جلالة الملك. وخاطب الصحيفة قائلا: هذا الملك تمسك به المغاربة منذ 12 قرن، متسائلا لماذا تتدخلون بهذه الأمور؟ وأضاف أن جلالة الملك يقوم بواجباته كاملة، داعيا لوموند إلى التركيز على مشاكلكم. كما وجه بن كيران نداء إلى المواطنين المغاربة بعدم تصديق ما تنشر هذه الجريدة أو تداول أخبارها، قائلا: اغلقوا آذانكم عن هذه الخزعبلات ولا تنصتوا إلى المؤامرات، خصيصا ما يتم تداوله عن حساب جبروت بشأن ولي العهد أنه تم تسميمه بالمطبخ، وأن هناك نية للحموشي والاستخبارات على الانقلاب للأجهزة المغربية. كل هذه عبارة عن بروباغندا إعلامية كاذبة. اختتم بن كيران بالقول: يجب أن نتعلم كيف لا ندخل بالتفاصيل والأخبار التي تقوم على التشكيك وعلى أشياء سلبية بشأن الملك ودور الملكية، مضيفا: إن لم يأتي لكم أي شيء من القصر الملكي فأغلقوا باب هذه الإشاعات، وكل ما يجب أن تعرفوه سيأتيكم من القصر الملكي مباشرة وبشكل رسمي. هذا ما قاله بن كيران. أتعلمون أيضا أن الجمعية الوطنية للإعلام والناشرين استنكرت حملات التشويش التي تقودها لوموند ضد المؤسسة الملكية؟ دعونا نكون واقعين، هذه الأسطوانة التي نراها الآن ليست وليدة اليوم. دائما كنا نسمع عبارة ستسقط الملكية قريبا. هذه العبارة قديمة، قدم الملكية بالمغرب، وهناك إشاعات تحاول إحياء هذه العبارات الكاذبة. لذلك نعلنها وبكل شفافية ومصداقية: كلنا فخورون بجلالة الملك محمد السادس. ما شاء الله على الإنجازات المغربية، وما شاء الله على البنية التحتية. أتعلمون أن المغرب اليوم بات حلم لدى جلة الدول الأفريقية؟ أتعلمون أن جلة الدول الأفريقية تتمنى ريادة جلالة الملك، تتمنى التنمية المغربية؟ لذلك دعونا نكتبها بالتعليقات: ما شاء الله على الإنجازات المغربية، وكلنا وراء جلالة الملك محمد السادس. وبما أننا سمعنا رسالة بن كيران، أيضا أتت تقارير تتحدث عن تحقيقات من داخل صحيفة لوموند. على ما يبدو لا نستطيع أن نتهم الصحيفة ككل، هناك بعض الموظفين هم الذين يحاولون دس السم بالعسل. كيف؟ 5 موظفين متورطين بكتابة هذه المقالات، واحد منهم فرنسي من أصل جزائري. مجرد قراءة عبارة واحد منهم فرنسي من أصل جزائري، الآن فهمنا كل شيء. الآن فهمنا كل شيء، لأن العداء الجزائري مستمر لا ينتهي بسبب عقدة الهوية والتاريخ والعادات والتقاليد. يريدون اليوم استهداف رموز المملكة المغربية بهذه الطريقة الخبيثة، لكن نقول هيهات، لأن الشعب المغربي أذكى من ذلك بكثير. لماذا لا تلتهي الجزائر بما يحدث بداخلها؟ عم التبون الذي أخرجوه بتسجيلات قديمة، لماذا الإعلام الجزائري لم يتحدث عن هذه الفضيحة؟ وبما أننا ذكرنا الإعلام الجزائري، أتعلمون أن هناك موضوع غريب يحدث بالبلاد؟ القنوات الجزائرية تنقلب على النظام الجزائري، سابقا لم نراها من قبل. تزامنا مع ثورة الملك والشعب، قناة النهار الجزائرية تقلب الطاولة على الكبرنات وبثت خريطة المملكة المغربية كاملة بصحراء. قيل بعد أن تم نشر الخريطة أن الخريطة نشرت عن طريق الخطأ، لكن طبعا قناة النهار الجزائرية لا تنشر شيء عن طريق الخطأ، إنما هناك رسائل مشفرة. إذن الإعلام الجزائري ما الذي يريده من هذه الواقعة التي فعلتها النهار؟ قد يخرج البعض الآن ويقول صدفة. ليست صدفة،
هل صدفة تنشر خريطة المملكة المغربية قناة النهار وبعد أيام تأتي قناة الشروق وتقلب بدورها الطاولة على الكبرنات وتفضح كل التصريحات السابقة والوعود التي كانت تأتي من نظام المرادية؟ تطور غير مسبوق بالجزائر. شرعت قنوات كانت حتى وقت قريب أداة مطيعة للنظام الجزائري بقلب قواعد اللعب الإعلامي لتكشف فجوة صادمة بين الواقع المعيشي القاسي للمواطنين وتصريحات النظام الجزائري عن النجاحات الاقتصادية، بتحول قد يوصف بالانقلاب الصامت داخل الإعلام الجزائري. أولى إشارات هذا الانقلاب الصامت قادته قناة النهار بنشر الخريطة، واليوم قناة الشروق عندما تتحدث عن الوعود التي لا يتم إيفائها داخل النظام الجزائري. تتحدث قناة الشروق الآن عن الوعود الاقتصادية التي قدمتها الجنرالات منذ سنين. لماذا لم يتحدث أي جنرال منهم من جديد على حل هذه المشاكل الاقتصادية؟ إنما هذا يدل على استياء المواطنين الجزائريين وتناقض الأرقام الرسمية مع الواقع اليومي. قناة الشروق التابعة للاستخبارات الجزائرية هي التي تبث هذه الأخبار الواقعية، ولأول مرة مهما كانت الدوافع تبقى الحقيقة واضحة. الإعلام الذي كان سابقا صدى للنظام الجزائري صار اليوم منصة لفضح الواقع وكشف هشاشة واهتراء السياسات الاقتصادية، ما يطرح أسئلة صعبة عن مستقبل السلطة بالجزائر، ويشير إلى أن الانقلاب الصامت ليس مجرد حدث إعلامي عابر، بل مؤشر على التحول العميق بموازن القوى داخل الدولة. ولعل السؤال الأبرز: هل نحن أمام انقلاب إعلامي بالجزائر فقط، أم أن هناك انقلاب عسكري لكن صامت، خصيصا مع الإقالات التي حدثت لصفوف ضباط الجيش الجزائري بالآونة الأخيرة؟ لأن شنق ريحة أقال العديد من الضباط داخل الجزائر تزامنا مع اختفاء تبون، طبعا قبل أن يظهر تبون بالفيديوهات المسجلة القديمة. ماذا وراء اختفاء الرئيس الجزائري؟ منذ مدة والحديث لا يدور إلا عن اختفاء تبون، حتى بعد ظهور الشريط المسجل القديم هناك سؤال داخل الشعب الجزائري يتم ترديده بشكل واسع: أين عمي تبون؟ هذا الموضوع زاد من حدة التوجس والتوتر بعرض الشارع الجزائري. اليوم هناك حملات داخل الجزائر من أجل بداية الحراك، خصيصا مع الواقع المظلم التي تعيشه البلاد. هل يعقل أن الجزائر اليوم دون رئيس لا يعلمون أين تواجده؟ خصيصا البعض قال أن تبون مختبئ حتى يتم عقد جلسة مجلس الأمن من أجل ملف الصحراء، لكن هذا الموضوع غير واقعي. نحن أمام تحول سياسي ساخن بالجزائر، والترقب سيد الموقف. لم يتبقى إلا أيام معدودة ونستمع بآذاننا كيف أن هذا النظام بدأ يتآكل داخليا، وهناك انقلابات داخلية تحدث. وأبرز القضايا المطروحة على أجندة النظام الجزائري: من الذي سوف يكون خليفة لتبون؟ لن نحاول عمل جرد لكل ما هو يتم سرده على مواقع التواصل الاجتماعي والإعلام، بل سوف نتحدث عن وقائع حصرية يتم تداولها وفق الإعلام الأوروبي، حتى عن خلاف شنق ريحة وتبون، وأيضا عن الأجنحة التي تتآوى وتتساقط. صراع مفتوح بين تبون وشنق ريحة على مفاصل الدولة وسط تصفيات داخل الجيش وأزمة غير مسبوقة. هذا الواقع التي تعيشه الجزائر عاشته منذ مدة من الزمن، خصيصا يبعدون الرئيس عن اللعبة السياسية، وتأتي ظل هو الذي يحكم البلاد بقرارات يتم اتخاذها بشكل فعلي. المروحية الرئاسية التي ظهرت بقاعدة بوفاريك، لماذا الإعلام الجزائري لا يتحدث عنها لحدود هذه الساعة؟ هل يعقل أن الإعلام الجزائري لا يعنيه أين اختبأ تبون وأين مختفي لحدود الساعة؟ من غير الممكن أن الإعلام الجزائري لم يرى أن هذه التسجيلات قديمة. إذن هناك من يحاول طمس الحقائق.
خرجة تبون عندما قال أننا نأمر باستيراد 10,000 شاحنة حافلة جديدة وشحنات ضخمة من العجلات. هناك فارق زمني بين قصة الحافلة وقصة ظهور تبون، ربما شهر كامل. هل يعقل أول ظهور لتبون بعد مدة الشهر أن يتحدث فورا عن الحافلات؟ لماذا لم يتحدث منذ مدة شهر؟ أين كان مختفي تبون؟ طبعا نتحدث عن التسجيلات، لأن تبون ظهر عن طريق مقاطع تصويرية تسجيلية. والمفاجأة التي سوف نعلن عنها الآن، تخيلوا أن النظام الجازاري نكس الأعلام بالبلاد. ما معنى هذا؟ حزنا على ضحايا الذين توفيوا بحادثة الشاحنة. الآن بعد الشهر عندما حدثت مأساة وادي الحراش، الجزائر أعلنت الحداد على ضحايا الحافلة، والسلطات أعلنت عن إعادة تأهيل آلاف الحافلات العامة. الآن تبون قال سوف نستورد 10,000 شاحنة، وتم إعلان تنكيس الأعلام بالبلاد. هذه المدة الزمنية التي تفرقنا عن الحادث أين ذهبت؟ إذن الجزائر تحاول إكمال المسرحية بعد أن ظهر تبون بالتسجيلات القديمة، وكأن هذه المدة التي كان بها اختفاء تبون ذهبت مع الريح. المخابرات الجزائرية عن طريق قرارات صدرت من الرئاسة الجزائرية بتنكيس الأعلام بالبلاد على ضحايا الحافلة. الآن بعد مدة شهر من الحادثة، بعد خرجة تبون عبر تسجيل قديم وتحدث عن قصة الحافلة، أتى الآن موضوع تنكيس الأعلام. هذا إنما يؤكد على أن هناك تخبطات تحدث داخل المرادية. أمرت السلطات الجزائرية بتنكيس الأعلام بالبلاد بالمباني الرسمية حدادا على أرواح ضحايا الحافلة. وقيل أن هذه الخطوة تأتي من أجل احترام الضحايا وعائلاتهم الذين لقوا حتفهم بما جرى بموضوع الحافلة. إن كنا نريد أن نربط الأحداث، إن البلاد تعاني الآن من تشتت كبير، من تخبط خطير بالقرارات السياسية والعسكرية. وصدق من قال، ناشط جزائري معارض ليلة الأمس، عندما قال أن الوضع بالبلاد بات لا ينذر بالخير أبدا، حتى أن هناك بعض الجزائريين يخرجون من البلاد. لماذا نقول يخرجون من البلاد؟ لأن الجزائر اليوم على صفيح ساخن، قنبلة موقوتة زرعتها هي بداخلها داخل مخيمات تندوف. بحال سقوط النظام الجزائري وحدث انقلاب سياسي، ماذا سوف تفعل قيادات البوليساريو هي الأخرى؟ أيضا سوف تريد أن تحصل على غنيمتها بما تبقى من خيرات الشعب الجزائري. الجزائر حاولت ل50 سنة من الزمن نشر العداء اتجاه المملكة المغربية وفصل المغرب عن صحراء، حتى باتت اليوم تعيش تلك الأزمات بشكل واقعي وصريح. لا يسعنا أن نقول إلا لا حول ولا قوة إلا بالله، ومن يزرع شرا يحصد شرا وخرابا، كما نرى الآن ما يحدث عند الكبرنات. نعيدها للمرة الألف، التسجيلات القديمة التي خرج بها تبون تزامنا مع قصة الحافلة وتنكيس الأعلام كله مترابط مع بعضه، ويريدون سرد حكاية واسطوانة جديدة من أجل أن يصدقها الشعب الجزائري. من وصل معي لهذه النقطة الحساسة بالفيديو، وضعنا أول تعليق رابط فيديو مثبت عن فيديو لتبون مهم للغاية، فاحضروا هذا الفيديو واضغطوا على زر الاشتراك بقناتنا الأخرى التي أسميناها الفارس الذهبي، من أجل أن نبقى دائما على تواصل. نقولها ونعيدها اليوم وغدا وبعد غد، المغرب اليوم ليس كمغرب الأمس. حفظ الله المملكة المغربية.